بصور فيديو لفترة وانا ابغى اصوره. المهم بروح احط الكاميرا على الترايبود وببدأ اصور الفيديو هذا اللي على قلبي له فترة، بس كذا احس كل شيء حولي حلو اليوم، عشان كذا ودي اصور كل شيء. ما جهزت الفيديو ولي 3 ايام وانا ابغى اجهز له كذا، يعني رؤوس اقلام. قررت بالاخير اني لا خلاص بس بخليه كذا عفوي، لان احس ما ادري الصراحه وش احس، ما ادري شو الصح ما ادري شو الغلط، بس قررت انه يكون عفوي. فيا بروح اقعد زي الناس في العالم واحط الكاميرا على الترايبود ونصور. اوكي، اهلا وسهلا، اسمي رؤوم. هذا الفيديو اصلا للناس اللي متابعيني من زمان فتوقع تعرفون اسمي، بس خلينا نبدا بالموضوع على طول. من اكثر الاسئله اللي تجيني والكومنتات والاقتراحات اللي هو ليش ما اخلي قناتي بالعربي، ليش قناتي مو بالعربي، ليش ما اتكلم بالعربي. في كذا جواب لهذا السؤال، وفي اسباب كثيره. بس اول شيء ابغى اوضح شيء. السبب مو هو عشان انا ما افتخر بثقافتنا العربيه، ومو عشان انا مو بعربيه. ادري شكلي هندي ما ادري ليش، بس let's get that over with. هذا واحد من الاسباب. طيب بس خل نعدي هالنقطه بعدين بتكلم عنها. النقطة الأولى اللي هي اللي أبغى أول شيء أبغى أوضحه، اللي هو أنا مرة أحب الثقافة العربية، ومرة أحب العربي، أعشق العربي. أعترف إنه أنا العربي عندي مو بذاك الزود، خاصة الفصحى، بس قاعدة أحاول أطور منه. السبب اللي أخلي فيديوهاتي بالإنجليزي، وهذا قرار كان مرة صعب علي إني أتخذه، بس حسيته بالأخير هو القرار اللي يناسبني. أنا كثير يقولون لي إنه أنت ليش فيديوهاتك بالإنجليزي؟ الغرب عندهم كثير already، يعني عندهم كثير محتوى بالإنجليزي عن الحياة النباتية، الحياة المستدامة، يوغا، كل الأشياء اللي أنا أسويها عموما. بس أنا فيديوهاتي مو أستهدف الغرب بالذات. يعني السبب اللي مخليني فيديوهاتي بالإنجليزي مو بس عشان أستهدف الغرب، عشان أستهدف كل العالم. يعني في ناس يتابعوني من الهند، ناس يتابعوني من كوريا، من اليابان، روسيا، ماليزيا، أمريكا، السعودية طبعا كثير، فكل أنحاء العالم. فهذا اللي أنا أحب، ومرة أنا يعني من يوم أنا صغيرة وأنا عندي هذا الشغف إني أتواصل وأتعرف على ناس وعلى ثقافات من كل أنحاء العالم. فاللغة الإنجليزية مرة تساعد من هالناحية، وحلو إنها تفتح الشعب أو تفتح الشخص لشعوب أخرى، ثقافات أخرى. وأنا مرة أؤمن أن هذا الشيء، أن الدولة تكون منفتحة والشعب والشخص يكون منفتح لثقافات أخرى ودول أخرى، يساعد على أنه يكون فيه يعني كيف أقول، يعني أمان أكثر بالعالم وفي تفاهم أكثر. لأن أغلب الحروب وأغلب المشاكل اللي تصير بالعالم سببها سوء تفاهم. شعوب مو فاهمة غلط، فاهمة بعض غلط. كل شعب يحسب ان الشعب الاخر غلط ومجنون وهجومي وشرس وارهابي والى اخره. وللاسف السعوديه صورتها مو مره يعني حلوه بالعالم اذا ما كنتم تدرون. وما نقدر نلوم الناس على فكرتهم عننا. نقدر نلوم الناس انهم ماخذين فكره عننا غلط، واذا احنا منغلقين عن العالم ومو قاعدين نبين وجهة نظرنا، مو قاعدين نبين ثقافتنا للعالم، تفكيرنا للعالم، ليش احنا محافظين، ليش احنا مثلا اوكي خلوا هذه الاشياء على جنب، بس يعني احنا مو قاعدين نبين وجهة نظرنا، ومو قاعدين ننفتح للعالم، مو قاعدين نختلط معاهم، مو قاعدين نتكلم معاهم، ولا نسوي ما أعرف، يعني ما في سياحة بالبلد. الحمد لله بعد تبدأ السياحة في السعودية، بس ما في يعني اختلاط كبير بين السعوديين والباقي العالم. فعشان كذا للأسف في صورة مو حلوة عن السعودية للعالم. بس الحمد لله مع البعثات وكذا أحس صورة السعودية بدأت تتحسن. بس هذا من الأسباب اللي خليني أبغى أخلي فيديوهاتي بالإنجليزي، عشان أبغى أبين العالم أو أبين للعالم إن السعودية بلد مو زي ما انتم تتخيلون، مو شعب هجومي متخلف ومنغلق، بالعكس ثقافة جدا جميلة، عادات وتقاليد مرة حلوة ولها أسبابها. عارفة انه في ناس بتقول طيب ليش ما تتكلمين بالعربي وتخلين في ترجمة بالإنجليزي؟ فكرت بهذا الشيء، بس
في شيء يمكن انتم ما تلاحظونه، او الغرب خاصة اللي يتكلمون انجليزي، مو متعودين ابدا انهم يقرون ترجمة. ما اصلا ما تعودوا لدرجة انه ما يلحقون او ما يعرفون يركزون اذا يقرون ترجمة. طبعا مو الكل بس عدد كبير. وين العرب خاصة السعوديين، ما أعرف عن الدول الأخرى بالذات، بس أعرف إن السعوديين متعودين، مرة متعودين نقرأ ترجمة. أفلام هندية، كورية، هذا أشوف الناس طايحين بالكوري، تركية، أفلام أجنبية يعني هوليوود whatever. أبغى في شغلة ثانية أبغى أتكلم عنها بهذا الفيديو. الواحد يتعلم إنجليزي مرة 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 مهم، مو بعشان أمريكا، مو بعشان بريطانيا، مو بعشان، إذا الواحد يعرف إنجليزي أحس خلاص يقدر يتعلم أي شيء بالعالم. يعني حتى إذا أنت تبغى تتعلم ياباني، اذا انت تعرف انجليزي مره بيكون اسهل انك تتعلم ياباني من اذا انت بس عربي، لانه بتلقى يعني فرص انك تلقى واحد ياباني يتكلم انجليزي وبيعلمك ياباني اكثر بكثير من انك تلقى واحد ياباني يعرف عربي بيعلمك ياباني. اوكي بطت امي. هذه نقطتي. اذا الواحد يعرف انجليزي يقدر يتعلم اي شيء بالعالم يعني basically. فاعرف انه خاصة يعني جيلي والجيل اللي قبل، الانجليزي بالمدارس ما كان ذاك الزود، ومرات الواحد يضيح بمدرس مو مرة شاطر، او هو مراهق ما كان متحمس على انه يتعلم انجليزي، بس بعدين كبر واستوعب انه قديش مهم. في حلول، وكثير انسأل بعد ان انا كيف الاكسنت حقي الانجليزي مرة كأني أمريكية. بقول لكم أنا كيف صرت كذا، لأنه مو بس عشاني أنا درست برا صار عندي على طول لكنة كويسة، لأن كثير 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 سعوديين درسوا برا ولسه ما عندهم الأكسنت ولا اللهجة ولا اللكنة الإنجليزية اللي كأنهم من أهل البلد. فبقول لكم أنا كيف صار كذا. لما كنت بأمريكا أول 3 سنوات أو أول 2 ما اختلطت بأي عرب اصلا. كل العرب اللي كانوا بجامعتي كانوا يحسبوني هنديه فمره ساعد. ليش ما اختلطت بعرب؟ مو مره ثانيه مو عشان انا ما احبهم ولا عشان انا ما احب ثقافتنا ولا شيء زي كذا، بس انا رحت دوله ثانيه، تركت اهلي عشان اتعلم عن هذه الثقافه الثانيه، عشان اتعلم اكسب لغتهم، اخذ الصفات اللي انا تعجبني فيهم، واللي ما يعجبني ما اخذه يعني، واختلط بالناس وتعرف عليهم صدق. ما رحت عشان يعني ما تركت السعوديه وتركت اهلي وصديقاتي عشان اروح اصادق عرب ثانيين وكذا. مع ان ادري ان الواحد لما يروح يدرس برا ضغط نفسي وتغيير كبير، واسهل شيء انه ايش يروح يدور سعوديين ولا يروح يدور العرب ويصادقهم ويدبرون اموره ويسهلون لك امورك وكل شيء. بس هذا ما راح يخليك تتعلم اللغة، وما راح يجبرك انك تتكلم انجليزي 24 ساعة لما تصير تفكر بالانجليزي، تحلم بالانجليزي. فخلاص ياخذ لسانك على اللغة. فمو كل احد الحين عنده الخيار، ومن اول يعني مو كل احد عنده الخيار انه يروح يدرس برا. ففيه برنامج او فيه موقع اسمه كامبلي. فكامبلي اللي يسويه يخليك تتواصل مع اجانب لغتهم الأم اللي هي الإنجليزية، ناس من أمريكا، ناس من أستراليا، ناس من ساوث أفريكا، جنوب أفريقيا، بريطانيا وكذا. فالواحد يختار اللهجة اللي هو يبغى يقويها. مكالمات الفيديو مرة سريعة، ما تقطع وكذا، واضحة. 24 ساعة متى ما الواحد فاضي ويبغى يتعلم إنجليزي، يسولف مع واحد بالإنجليزي، يفتح الآب ولا يفتحها من اللابتوب ويتكلم. في أندرويد، آبل، وفي باللابتوب. واهم شيء ان الواحد يعني اذا الواحد يبغى يتعلم لغة جديدة مرة مهم انه يمارس اللغة، لانه هذا بيتحدى مخك انك تصير تفكر بهذه اللغة، تلقى الكلمات اسرع بعدين. غير كذا لسانك ياخذ على اللهجة، فانك تتكلم مع يعني هذول هم شغلهم انهم يسولفون معاك بالانجليزي ويعلمونك اذا غلط، وتقدر تختار خيارات كثيرة اذا تبغى هم يعدلون لك اغلاطك وانت تتكلم، ولا اذا خلصت، ولا بعدين يصححون لك، ولا اللي انت تبيه. وبس يعني بكل بساطة تسولف مع الناس بالانجليزي اللي هذول هم مختصين باللغة الانجليزية ولغتهم الام، ويصححون لك اي اغلاط، ومنها تتعلم بدون ما تحس حتى يعني. Okay, well, I'm from South Africa. I don't know how much you know about South Africa. The accent is probably a little bit closer to British because we were one of the colonies. I don't know. We had a big war. We were Dutch mainly. The Dutch came to the Horn of Africa, to Cape Town. They settled in Cape Town to get to India for the spice trade. South African accent and the language or the country in general.
it's short for broer. And Afrikaans, the Dutch have they call a brother in Afrikaans, they call it a broer. So ايوه للبنات المحجبات عادي لا تشيلينها، تقدرين تختارين مدرسة تكون انثى يعني تتعلمين معاها. مرة يحمس صراحة، ومرة حلو ان الحين وين ما كنت بالعالم تقدر تتعلم اللغة الانجليزية، وزي ما قلت اللغة الانجليزية الحين عالمية فتساعدك وين ما كنت. وما احس ان الواحد يعني الحين احنا نشوف مثلا في بلدان ثانية، ما ابغى اذكر اسماء، بس في كثير بلدان ثانية اذا الواحد راح لهم يرفضون انهم يتكلمون اللغة الانجليزية عشان عندهم تمسك قوي وفخر بلغتهم. يعني هذا ما يبين ان، بالعكس انا احس هذا الشيء بس يبين كرهك للاخرين او بغض او تكابرك على الاخرين. وكثير ناس صاروا يكرهون يروحون هذه البلدان ويكرهون يتعرفون على هذه الثقافات، لان هذا البلد ولا هذه يعني اهل هذول اللغة ما حاولوا انهم يتعرفون على اللغات الثانية ولا على البلدان الاخرى. فعشان كذا احس انه يعني احس ان الواحد يتعلم اللغة الانجليزية ولا يتعلم لغة ثانية مو بأي شكل يعني ينقص من لغته ولا من حبه لغته وحبه لبلده وثقافته. هذه أحد الأسباب اللي تخلي فيديوهاتي بالإنجليزي. السبب الثاني والشخصي أكثر، اوكي شوي شخصي وشوي مدري شلون، ما ادري اذا ودي اقول ولا ما ودي اقول، بس بقول ودي ولا ما ودي بقول. يمكن بعضكم قد لاحظ بس انا ارتاح اكثر يعني اعرف اعبر عن نفسي اكثر باللغة الانجليزية، لان اغلب المحتوى اللي انا اطلع عليه وصديقاتي لسه يعني عندي صديقات اجانب، اخواتي واخوي الصغير توهم راجعين من امريكا فكانوا يدرسون بامريكا، فهم الى الحين لسه يتكلمون بالانجليزي اغلب الوقت بالبيت، بس قاعدين شوي شوي نحاول نخليهم يقلبون عربي ونحسن العربي عندهم. فهذا بعد سؤال كان يجي انه ليش احنا نتكلم بالانجليزي بالبيت. هذا واحد من الاسباب، خاصة ماما مرة يهمها العربي ومرة يهمها انه يكون العربي عندنا كويس. انا الاملاء بالعربي عندي من يومي وهو سيء، وزي ما ان اغلب الناس وهم بالثانوي ولا بالمتوسط كان عندهم مدرس الانجليزي مو بذاك الزود، انا بحالتي كانت مدرسة العربي مو بذاك الزود. وجتني فترة اتذكر لان انا قعدت اراجع نفسي وابغى اعرف انا ليش العربي عندي ضعيف، مرة زعلانة على هذا الموضوع وقاعدة احاول اشتغل عليه. فمن الاسباب اللي تذكرتها انه اصلا لما كنت بالثانوي جتنا فترة كم يعني سنتين، انا ثالث ثانوي درست بامريكا، ثاني ثانوي اول ثانوي اتذكر ما كان عندنا مدرسة عربي طول الوقت، كان عندنا شهور ما في مدرسة عربي، فهذا من الاشياء اللي اثرت. وكان يعني العربي مو بذاك القوي، يعني احس المناهج على وقتي ما كانت مرة تعلم الواحد كيف يكتب، و يعني ما ادري ما ابغى ادخل بهذا الموضوع. ادري انه في محتوى مرة كثير بالانجليزي عن اللي انا قاعدة اسويه، بس مرة ثانية مو بشوفة نفس، بس محتوى حقي مرة غير. وكثير من التعليقات اللي جت وهذه اللي خلتني انتبه على هذا الموضوع بعد بالذات، ان المحتوى حقي مرة مختلف. اغلب الوصفات اللي نشوفها اونلاين بالانجليزي متشابهة شوي، مو مرة راعين بهارات، مو مرة ما في بعد فيجن او ما في يوتيوبر عربي مشتهر بالعالم اتوقع. ما اعرف، انا ما اعرف مرة كثير يعني ما اعرف يوتيوبرز مرة كثير، وتوني ما اعرف مرة عن اليوتيوب، بس من اللي اعرفه انه ما في يوتيوبر عربي مشتهر بالعالم. وانا هذا اللي ابغى اسويه عشان ابغى احسن صورة العرب عند العالم، وابغى اوصل ثقافتنا ووصفاتنا واكلنا والبلدان. يعني كثير اجانب قابلتهم يا انهم جو السعودية او جو دول في العالم العربي، وكثير من اقاربهم زي اللي قالوا لهم يعني انت مجنون تروح تسافر الدولة عربية، انه يحسون انه خطر وانه مو بآمن خاصة للبنات. وبالعكس يعني السعودية من أأمن الاماكن اللي ممكن البنت تسافر لها. فهذا اللي انا ابغى ابينه من فيديوهاتي عشان يعم السلام اكثر. ادري ان الواحد يحس ان هذه الاشياء ما تسوي اثر ابدا، بس احس لها اثر.
ايش بعد؟ فالمحتوى حقي مثلا من ابسط الاشياء، انا بوصفاتي استعمل بهارات مره كثير. اغلب اليوتيوبرز الاجانب، لان هم ثقافتهم واكلهم مو مره فيه بهارات، ما يستعملون بهارات. فكثير ناس تبغى تصير فيجن من الهند ولا من باكستان ولا من اي ثقافات اخرى، او حتى في عرب ما يتكلمون عربي بعد، او اتراك او اللي هو يشوفون هذه الوصفات يحسون اوه ما اقدر اصير فيجن لان هذا الاكل ما يناسبني، انا مو متعود عليه. فلأنا ابغى ابينه كل الثقافات المتشابهه لثقافتنا ان ترى في خيارات مره كثير فيجن، مو بلازم تكون صحن بطاطس المهم اتمنى وصلت الفكره، قاعده احاول. فهذه هي واحده من النقاط. بس ما اقدر يعني ابين اهميه ان الواحد يعرف انجليزي كفايه. يفتح لك ابواب كثيره، والحين حبيت الموضوع ولا ما حبيت الموضوع، اغلب الشركات بالسعوديه قاعده تقلب على الانجليزي، برامج التواصل، لانه الحين العالم قاعد يعني يتفتح على بعض، كل شيء تقريبا صار انترناشونال، فلازم الواحد يكسب لغه. وترى احس في اشاعه مره منتشره انه الواحد اذا كبر مره صعب، او ان الواحد اذا كبر خلاص ما يقدر يتعلم شيء جديد. بالعكس، مهما كان عمرك تقدر تتعلم شيء جديد. فلا تحس انه خلاص تاخر الوقت وما يمديك تتعلم انجليزي، بالعكس تقدر تتعلم اي لغه تبغاها. انا الحين قاعده احاول اتعلم اسباني والحمد لله مره في تحسن. امس قاعده اتفرج مسلسل بالاسباني وكذا، يعني افهم يمكن 50% 60% من الكلام. مره انبسطت، مره شعور حلو ان الواحد يقدر يفهم لغه ثانيه. بس هو الحين مرحله الجرأة ان الواحد يتكلم بهذه اللغه هي اللي اصعب شيء. بس يعني حط في بالك ان الشخص اللي انت قاعد تتكلم معه ما همه ان تعرف انجليزي ولا ما تعرف انجليزي، ولا تعرف اللغه ولا ما تعرف اللغه. بالعكس يعني هم اصلا مره ينبسطون ان في احد قاعد يحاول يتعلم لغه جدا مختلفه عن لغته، وهم دائما يعرفون انه ترى انا ما اتكلم ولا حرف من العربي مثلا. فبس والله طولت عليكم بهذا الفيديو. اتمنى انه وصلت نقطتي، واتمنى انه ما يكون في سوء تفاهم. في اسباب ثانية صغيرة، يعني من ناحية شخصيتي ومن ناحية افكاري كيف صارت منقسمة بالنص، وانا ارتاح اكثر لما اكون بهذا النص اللي نص ما ابغى ادخل بالموضوع مرة ثانية، احس يعني بينحكم علي مرة وبنفهم غلط لو تكلمت هذه النقطة. بس الشيء الاخير اللي كنت بقوله، لا اله الا الله، كنت بقول شيء واحد، حتى الكاميرا قالت لي كفي تصوير. فاخر شيء بقوله اللي هو افكر ومره ودي اسوي قناه بالعربي، بس شوي شايله هم، ما ادري كيف بتحمل الضغط انا يكون عندي قناتين، لان قناه واحده واحس اني بنجن. بس اذا انتم مره ودكم وتحسون، يعني انا مره ودي، بس ما ادري كيف يعني القابليه، خاصه انه في كذا فيديو من فيديوهاتي اللي بالعربي مشاهدات فيه مره قليله، فما حسيت انه ما راح يكون في يعني ما راح يكون في قابليه اتوقع هذه الكلمه. وبس كل الفيديوهات مترجمه الاخيره، اللي اخر سنه تقريبا مترجمه، والموقع فيه قسم كامل بالعربي، اللي انزل بالانجليزي انزله بالعربي، الوصفات، المواضيع اللي بالمدونه، كل هذه الاشياء موجوده بالموقع بالعربي. ومره شكرا كل اللي ساعدوني على الترجمه وحسنوا من اغلاطي وحسنوا من العربي. وبس والله خلاص، شكرا، يعطيكم العافيه ويوم سعيد يا رب.